الراضي، بغيتك اخويا تقد حويجاتك ودير لي شي مشيه ديال السبع. اليوم راه غادي نلقاو شي 6 كيلو ديال ولاد الناس تما. ونهاني انت باش ما تلفش خليك حدايا، اللي درتها ديرها، وقفت وقف، جلست جلس، ولا شفتيني حشمت حشمت انت على عراضك. مالك اخويا تتشوف فيا؟ واحد ولد الناس تيدوي مع الصديق ديالو، باش بغيتي يدوي معاه بالدمياطي؟ خويا غادي تتعرف دير 8 تيري بالويت، وراه معاك تندوي الاخ. سمعناك. اليوم بغيتي الا عندك شي صواب يبان عليك، الا عندك شي اداب يبان عليك، ولا عندك شي اخلاق يبانوا عليك. صافي اتفقنا؟ اتفقنا، ولكن راك ما تخافش عليا، راك عارفني. عارفك واحد ولد الناس من ولاد الناس الكبار. ولكني ما نكونش بحالك. الله يحفظك. ومني تتعلمون. ويا العيدي زيد في الموسيقى. سخر لي يا ربي بشي بنت الناس مغربية تكون زوينة وبوبوصه وعندها بزاف ديال الفلوس ولسانها ما طولش بزاف، وتكون دايرة الدرة ونعيش انا وياها شي حياة مبرعه.